بسم الله. السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. نرحب بكم وين ما كنتوا. Alors اليوم البنات راح نديروا ورده جديدة، نظرا بزاف بنات عجبوهم les fleurs، وراح نكملوا في هاد راح نخدموا هكا des fois ندير لكم des fleurs، des fois les cours، كل خطره نديرو درس. Alors اول حاجة نحتاجوها، نحتاجو une pierre باش نديروها في قلب الورده، ونحتاجو هاد الموزون هذايا اللي راح نبدلو على الموزون. راح نخدمو بهاد الموزون تاع بكري، هذا الموزون اللي كانوا يخدموا به بكري، فيه جاي هكذايا، جاي شغل محفور في الوسط. ها شوفوا كيفاش جاي، شوفوا كيفاش جاي، ان شاء الله تكونوا عرفتوه. يجي هكذا de toute façon، قالوا لي كانوا يخدموا به بكري. ونحتاجو للسمسم ولا لل cassis، يعني ورده خفيفة وسهلة، و pour surtout pour المبتدئات. انا دائما نركز على المبتدئات. Donc هنا نبدا في الوسط، في قلب الورده هكذايا، نبدا في الوسط. ولا هنا ما درتش repère، لو كان كنت تلاحظوا ما درت حتى repère. وعلاش؟ Parce que انا ما نخدم بلا به، mais نتوما الا كنتو حابين تقيدوا ب repère تقيدوا به، يعني ديروا un repère كيما حبيتو ديروا. انا راح نولي لهنا هكذايا، راح نولي à peu près، نولي غير للور شوية، وندير حبه هكا، حبه عقاش هذه. نشوف شحال تجيني هاد l'espace، تجيني ثلاث حبات ولا أربعة، واحدة، زوج، ثلاثة، هكذايا، هذه الثالثة. نشوف، puis voilà، جابني ثلاث حبات ومشي ربعة. Voilà، معليش جات شوية bombée ولا جات الخدمة هكذايا. شوفوا كيفاش جاتني انايا. هاي نزيد juste قدامها هنايا. هذه وردة خفيفة surtout pour المبتدئات، بزاف يحبوا يخدموا هكا des fleurs ولا يخدموا قفاطن ولا يخدموا. Donc هادو من les fleurs اللي تعلمتهم انايا كي كنت مبتدئة، وما كان مازال ما خرج هذا الموزون تاع اللي فيه le trou في الطرف. هذا normal، هذا فيه un trou في الوسط عادي تاع بكري، بكري كانوا يخدموا غير به. هذا يلا الموزون، وهذه هي هكذايا، هذه هي الطريقة اللي راني نخدم بها. شوفوا راني خدمت الزاوجة، وكنزيد نخدم لكم واحدة اخرى. هنا برك ندير espace واحد اخر هكذا، ديروا espace مليح باش quand même تجيني الخدمة مليحة، ما تجيش مدكسه كيما نقولوا لها هنايا. خلو espace مليح هكذايا وحده. هذا الموزونه فيها الوجه وفيها الظهر. شوفوا وجهها كيفاش داير، وجهها جاي هكذا، وهنايا جاية on dirait محفورة. هنايا نديروها على الظهر نتاعها هكذايا باش تجينا كامل كيف كيف هكذايا. الموزونه هذه يعني راح تلقاوها في كامل المحلات البيع لوازم الخياطة، يعني les merceries كيما نقولوا لهم هنايا، parce que يعني كاين وكامل في الولايات هكذايا. هذه الثالثة نزيد نجي قدامها هنايا، راح نزيد نخدم معاكم وحده هكذايا باش تفهموا encore mieux. هكذايا نبدا بحبه موزونة وحبه موزونة، نسحقوا ثلاث موزونات. هاك نحسبوا ها ليك واش تحتاجوا. درت عقاشه موزونة، عقاشه موزونة، عقاشه موزونة، وعقاشه، يعني تبداو بالعقاشه وتكملوا بالعقاشه. Voilà. Donc تحبوا تزيدوا plus الموزون، يعني تزيدوا تكبروا في الورده، هذه الحاجة يعني اكيد اختيارية. هكذايا انا نجي قدامها وندور عادي، شتو راني نخدم بلا repère بلا والو، تقدروا تخدموها عادي جدا. واحدة، زوج، هكذايا بالموزون هذايا الكاسي ندخلو حبه هكذايا، نزيد حبه، لا نزيد، ما نزيد والو، ما نزيد والو. كنت حنزيد حبه موزون، normalement ما نزيد والو. هكذايا راه كيما راكم تشوفوا هنايا راني زدت. Alors نولي هنايا دوكا، نولي هنايا من تحت اللي تتلفلو كامل يولي هنايا من تحت هكايا. Pour les filles اللي تقدروا تبداو من الفوق كيما تقدروا تبداو من التحت. هكذايا وحده، normalement ندير لكم وحده وحده، انا جبت لكم قباله من الفوق هكذا. Bon حبيت نقول للبنات اللي ما راهمش مابونيين يابونيو معايا، مرحبا بكامل البنات الجدد اللي راهم التحقوا بينا و يعني ما كانوش يعرفوا القناة ولاو يعرفوها. نقول لكم مرحبا بكم والف مرحبا، وما تنساوش تنضموا لل groupe. عندي un groupe في الفيسبوك، يعني نحطوا فيه كل وحده يعني تحط لنا تطبيق نتاعها وكامل، لا طبقتوا كاش حاجة ولا تخدموا كاش حاجة ماذا بينا تبارطاجيوها معنا، ça fait plaisir. كامل رانا حابين اننا نتعلموا plus. Et puis voilà هكذايا اثنين، وهذه هي الثالثة هكذايا هكذايا هكذايا. Hop voilà البنات ال résultat تاعنا ان شاء الله تكون عجبتكم. جات شوية 3D على كل حال. ها هي نحقروا بهذا الموزون مسكين، يقول لك قدام c'est bon ما ولاوش يخدموا به، mais au fond فيه بزاف les fleurs نقدروا نخدموا بهم. هذا هو الفيديو تاع اليوم اللي ان شاء الله يكون عجبكم يا ربي. هذا هو الموزون اللي خدمنا به مع العقاش ال cassé ولا المهرس. هذا هو. تقدروا تخدموها comme une broche كيما تقدروا تخدموها comme une fleur. نتمنى la vidéo تاع اليوم عجبتكم. الا عجبتكم ما تنساوش ديروا les j'aime، ولا عجبوكم هاد les fleurs راني نحط لكم كامل الروابط نتاعهم، ولا تولوا غير الفيديوهات اللي قبل تلقاوهم. تنساوش تنضموا معايا لل groupe وتديروا les j'aime في la page فيسبوك تاعي، وتنضموا la chaîne يوتيوب تاعي. ونقول لكم بقاو على خير الى فيديوهات اخرى ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا.